في مباراة بعنوان ضربونا يا بوحة، الأهلي بيتصدر الدوري المصري، بيحقق الفوز الثاني على التوالي ويحقق العلامة الكاملة ويحصل أول 6 نقاط في الموسم عشان يتصدر جدول ترتيب الدوري المصري. المباراة بعنوان ضربونا يا بوحة، وده مش هزار، ضربونا مش أداء، ضربونا مش نتيجة، ولكن ضربونا ضرب فعلي. مباراة الأهلي وزد انتهت بفوز النادي الأهلي بنتيجة 1-0، وكان النادي الأهلي بدأ المباراة بشكل جميل جدا وتقريبا بنفس التشكيل بدأ بيها الماتش اللي فات باستثناء تغييرين. التغيير الأول هو عمر كمال مكان أكرم توفيق، والتغيير الثاني هو خالد عبد الفتاح مكان يوسف أيمن. الأهلي كان بادئ المباراة بقوة وفاتح الملعب وفاتح مساحات الملعب، واللعيبة عمالة تعمل باصات ونقلات وكرات طولية وتمريرات جميلة وهجمات من الجنب اليمين من عند طاهر وهجمات من الجنب الشمال من عند حسين الشحات، وإمام بيلعب من العمق وتمريرات طولية من كوكا ومن مروان عطية. ولكن أول ما الأهلي أحرز الهدف الأول عن طريق طاهر محمد طاهر اللي بيواصل التألق للماتش الرابع على التوالي هذا السيزون، وللماتش الثالث بيشارك في هدف لعيبة نادي زد ومديرهم الفني مجدي عبد العاطي، أول ما لقوا المباراة هتهرب منهم والعملية هتفتح والأهلي ماشي بفورمة كويسة وممكن المباراة توصل لنفس النتيجة أو لنتيجة قريبة زي مباراة سيراميكا والأهلي يكسب بسكور كبير، قال لك نعمل إيه؟ نقلبها العركة. اتقلبت العملية عركة وبقت الموضوع مباراة عبارة عن ضرب من لعيبة زد للعيبة الأهلي والتحامات بدنيه كبيره، لدرجه ان في الشوط الثاني الاهلي عمل 3 تغييرات، ال3 تغييرات اضطراريه والثلاثه لاهم 3 عناصر عندك في الفرقه او 3 من اهم العناصر الموجودين عندك في الفرقه. دفاع رامي ربيعه اتصاب خرج ونزل مكانه عمرو السولية، واضطرينا ان نلعب باحمد حسن كوكا في قلب الدفاع لان يوسف ايمن كان عنده ارتجاج من فتره، وطبعا ماتش زي دوت عرضه لانه يتعرض لالتحامات قويه ممكن تاثر عليه، فكانت مجازفه ان هو يشارك بيوسف ايمن مره ثانيه وهو لسه مش عارفين اذا كان في احسن حالاته ولا لا. في خط النص امام عاشور خرج مصاب، وفي خط الهجوم حسين الشحات خرج مصاب، فالمباراه كانت عركه. المفاجاه بقى من ضمن الحاجات اللي فاجئتني احصائيات المباراه، قلت يمكن انا ما شفتش الحكم وهو بيطلع انذارات، فخلينا اشوف احصائيات المباراه يمكن يكون الحكم ادى لعيبه زد انذارات. فاتفاجئت ان لعيبه الاهلي واخدين انذارات اكتر من لعيبه زد. لعيبه الاهلي واخدين انذارين ولعيبه زد واخدين انذار واحد بس. لعيبه زد او فريق زد عنده حاله طرد. تخيلوا حاله الطرد عباره عن ايه؟ حالة الطرد ما كانتش اللاعب جوه الملعب، كانت لمجدي عبد العاطي مديرهم الفني اللي كان بيعترض على كورة شايف انها ضربة جزاء. واي حد لعب كورة او شاف كورة او عنده اي معرفة عن بدايات الكورة هيبقى عارف ومتأكد ان الكورة دي مش ضربة جزاء 100%. ايه اللي بيخليني اقول كده واللي بيخليني واثق انها مش ضربة جزاء؟ لو بصيتوا على الكورة وشفتوا المهاجم وهو داخل عشان يقطع الكورة او يحط رجله على الكورة ويشارك في الكورة قبل احمد حسن كوكا، المهاجم داخل بوش رجله. الكوره ديت في قانون الكوره المفروض انها تصنف انها دينجرس بلاي، يعني احمد حسن كوكا لو رجله اترفعت وجت في رجل مدافع مهاجم زد، الكوره هتتحسب فاول لاحمد حسن كوكا مش العكس، لان الكوره هتبقى خطره او الضربه هتبقى خطره. ولو لا قدر الله احمد حسن كوكا رجله اتقدمت شويه ورجله القصبه بتاعت رجله هي اللي خبطت في رجل المهاجم بتاع زد، الكرة او اللعبة ممكن توصل لانها تكسر رجل احمد حسن كوكا. الكرة او الحالة الجدلية اللي تسببت في طرد مجدي عبد العاطي ما هياش ضربة جزاء. طبعا كولر لقى الماتش قلب لمعركة والعملية بقت ضرب مش كورة. بدأ الشوط الثاني ولما لقى الاصابات عمالة بتزيد، طبعا كلنا مستنيين التغيير التقليدي اللي بيعمله ان احنا هنشوف قفشه عشان ينزل يبدا يحرك رتم المباراه، بس طبعا شفنا ان المباراه ما فيهاش رتم وان المباراه اتحولت لضرب. فالاهلي كان بيلعب بانه يوزع مجهوده وان هو يحاول ينقل كرات كتيره عشان ما يتعرضش اللعيبه بتاعتنا لاصابات. فكولر ريح دماغه وقال لك ايه، لا خليني امام اتصاب وده اللعيب الاساسي اللي عندي اللي بيحرك لي الفرقه او لعيب رقم 10 اللي بيحرك لي الفرقه وبيتحكم في رتم المباراه، وامام اتصاب الله اعلم لو نزلت دلوقتي قفشه ايه اللي هيحصل له. لو اتصاب قفشه هتبقى كارثه كبيره، لان لا هيبقى عندك امام ولا عندك قفشه، مش هيبقى عندك حد يحرك لك الفرقه او ينقل لك الفرقه من نص الملعب للخط الامامي او للاطراف. طبعا قبل المباراه شفنا القرار اللي صدر بتعيين الكابتن ياسر عبد الرؤوف رئيسا للجنه التحكيم واقاله محمد فاروق اللي كان مسؤول عن لجنه التحكيم. طبعا
مفيش تعليق على القرار دوت، ولكن الحاجة اللي ممكن اقولها لكم هو ان مش هينصلح حال التحكيم المصري طول ما اللي بيديرها حكام مصريين، لان ببساطة الحكم المصري عنده انتماء، يا اما بينتمي للاهلي يا اما بينتمي للزمالك. اتفقنا او اختلفنا، حكامنا في منهم منتمين للنادي الاهلي او بيشجعوا النادي الاهلي، وفي منهم منتمين لنادي الزمالك وبيشجعوا النادي الزمالك، واكيد هيأثروا على قراراتهم في الملعب. حتى اللي هيحاول يكون موضوعي ممكن غصب عنه تغلب عليه العاطفه في وقت من الاوقات وما ياخدش قرارات صحيحه. فالحل الوحيد من وجهه نظري هو ان لازم لجنه الحكام اللي يرأسها يكون حكم اجنبي، او رئيس لجنه التحكيم يكون حكم اجنبي، لان ده مش هيكون عنده انتماءات، ده هيكون عنده قانون هيتطبق. مش هتطبق القانون انت كحكم، اي حكم هيتعين ومش هيطبق القانون فبمنتهى الشفافيه هيتعاقب. غير كده المواضيع هتفضل تكبر ومش هنشوف قرارات حاسمة او مش هنشوف نتيجة كويسة للتحكيم المصري. وطبعا قبل ما نختم الفيديو مهم جدا اننا نقول كل سنة وانت طيب لعم الناس، لعمي وعمك وعم الناس كابتن محمد ابو تريكة، مهندس السعادة ومهندس البهجة في الكورة المصرية، الرجل اللي تسبب في فرحة الأهلوية أو تسبب في أهم لحظات الفرحة للأهلوية وكمان للكرة المصرية. كل عام وانت بخير يا تريكة. طبعا لحد كده الفيديو انتهى. مهم جدا ان انتوا تعملوا اعجاب للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس، ومهم كمان ان انتوا تشتركوا في القناه عشان يوصلكم جديد الفيديوهات اللي هننزلها اول باول. شكرا لكم، كان معاكم احمد عبد المرضي، وانتظروني في فيديو جديد، والسلام.